غنديروا واحد الكاس ديال القهوه نشربوا. انا كنديرها بواحد المعالقه حيت كنشرب بلا سكر. نشربوا بعدا ردو مجاج ديالنا. اوبس هكا انا كتعجبني القهوه كحله على هاد الطريقه مسوسه. المهم وغندوزو للتنقيه، نقيو الدجاج. خليكم معايا. ها البصله كما كتشوفوا، شوفوا شحال، حيت هادو غير صغيورين، اما الا كانوا عندكم كبار ديروا غير أربعة ولا هكا كبارين. اما دابا انا عندي كلهم صغيورين كما كنتو تشوفوا. شفتوا دايره هنايا شحال يا ربي، انا عندي شي 6 ولا 7 ديال البصلات صغار، يلا يقدوني. والدجاج درت 2 دجاجات هما صغيورين. اصلا الدجاج اللي بغى يدير شحال ما بغى. غادي نغسلو دابا، هو ديجا مغسول، غير غنغسلو نعاودو مزيان. بقاو معايا. المهم الدجاج دابا غادي نبدا نغسلو مزيان. نحيدلو هاد الكليكات ديالو ونغسلو. هادو كنغسلوهم باش نعاود نربط بهم الجوج ديال الدجاجات. شوفوا كما كتشوفوا مغسولين، ومتعاودو يتغسلو مزيان. نطيبوهم معاهم نطيب الجنيحات. هادو الدجاجات الصغيورين ملي دغيا غيطيبو نقربهم. نغسل الدجاج مزيان. انا دايره غير جبتها من الكونجيلاتور تاعها. هو قالك هو ما مزيانش، قالك اننا نجبدوا الحاجه نديروها الدوب بالماء ولا ندوبوها على شي حاجه. ما خصك الا بغيتي شي حاجه تجبديها قبل. انا ما كنتش عارفه شنو غندير، داكشي علاش نحطها هنا. دايره هذه تاهي عنها، خاصو يتغسل مزيان. دابا هو المول سميتو مالين الدجاج ديجا كتمشي عندهم، خاصك تقولي لهم يغسلوا لك مزيان وينقيوه مزيان. انا هذا هو ديجا منقيه مزيان، غير نعاودو راكم عارفين داكشي ديال الدجاج هكا بحال الجيلاتين داكشي اللي داخل عنده. نحيد ليه الجنيحات باش يلا يجيوني في الكوكوط ما قد. المهم هذا ماشي الدجاج مقاري هذا اللي فخيط، ولكن حتى هو غيوقف على الزفله، يعني غيوقف على ديك الزويته اللي كتكون في الدجاج المقرا، غير هو اللي فخيط. المره الجايه ان شاء الله ندير لكم دجاج مقلي 100%، دجاج نيت. اصلا غندير الملحه، غندير هاد الملحه وندير مزيان بالملحه وحامض صافي. شي الجلدات اللي كيكونوا فيه انا كنحيدهم، مغسول مزيان كما قلت لكم. غنعاود المليحه داكشي نقص فيه الكوريه. الحقيقه نقي ونقي. كاين شي دجاجات كتسمح ليا كيكونوا مسخين بحالتهم. المهم غنغسل الدجاج وغنرجع لكم ان شاء الله بعد ما نقض واحد شويه حامض وداكشي. غنرجع لكم باش ما يجيش الفيديو طويل بداكشي. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ اخباركم؟ بخير على خير؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غندير واحد الشهوه اللي كتعرفوها كاملين،
اللي هي دجاج بلي فخيط، وكنتمنى انه يعجبكم، وبقاو معايا تشوفوا المراحل. دابا غندي ندير لهم حامض، ندير حامضه كبيره غنعصرها عليهم. واش كي دايره حامضه خارجه من داخل، ماشي مشكل. نحيد لها هاد الشيء ونعصر عليها. شوف شوف شوف، سبحان الله. شوف عرفتي ريحتها غزاله، هي خامجه ماشي مشكل. هذا هاد الدجاج نعصر عليه مزيان باش يحيد ريحه الزفوره، ونخليها بحال هكا باش يحيد لي ريحه الزفوره كلها. هادشي ريحه هاد الحامضه شحال غزاله. وغندير شويه ديال الملحه، ديجا غسلته بالملحه، نزيد شويه باش يحيد لي هذيك الزفوريه داك الشحيمات اللي بقاو. كنحمش شي حاجه تكون في الدجاج، شي شحمه ولا هذا، خصو دائما يتنقى مزيان، يتفرك مزيان بالحامض هكا، جنابو مزيان ديروا له الحامض، وتيساعد حتى الدجاج يطيب دغيا هكا. هانتوما شوف داكشي كله اللي كاين كيطير صافي هكا. غنخليه واحد شويه مرقد على ما نقي البصله داكشي. خليه هنا و حيد هاد الملحه. هاد القشوره نغسل بهم لافابو باش يحيد ليا الزفوريه من لافابو، مبقاش ريحه الدجاج. هانتوما صافي. هذا اللي مازال غادي نديرو فوق داك السيور اللي غادي ندير بهم الدجاج، غنحكهم حتى هما بالملحه باش يحيد منهم ريحه الزفوريه. عرفتي هما دوك لاستيكات قلت بلا ما ندير الخيط ندير صوب الدجاج ونمشي مزيان وصافي. نلوح هاد الشي ونقي البصله، نمسح هاد الفوطه اللي درت بحال هكا. حوليا جاني واحد الميساج في التليفون مليت سمعتو في الدار. دابا اللي كيكون كيصور كيكون عندو التليفون واحد ولا كاميرا وحده ولا شي حاجه مشكله، تكون دائما خصك ميساجات ولا شي حاجه، ولا جيتي تمونطي ولا شي حاجه كتبقاي دير داك المونتاج كتوحلي. ونزيدكم لافابو بحال هكا. دابا غنقي البصله ديالي، ولفت نقول البصله ديالنا، ماطيشه ديالنا، الدجاج ديالنا كلشي ديالنا. هذاك الشيء ديال اللي كنت قلت لكم على الربيع، داكشي نخبيو راه مازال خاصو يدوز 6 شهور. هو مخبي فشي بلاصه فيها شويه ديال الضوء فيها الظلام، مازال حتى لدابا مازال ما كملش، مازال ما زعما تيدوز 6 شهور ولا 4 شهور بحال هكا بحال هاد الشكل. البصله مع البرد شنقول لكم كلها كتكون خامجه، دائما كما قلت لكم قلبوها من هنا عاد بحال هكا. بقاو من تجيو تشريوها قلبوها من هنا، لقيتوها خاويه من هنا ومن هنا عرفوا راه خامجه. وصافي دابا غنبقى نقي البصله وصافي. وبقاو معايا نقي البصله.
وهاي البصله ديالنا ساليت نقيتها. دابا غنصفي الدجاج ونقطع البصله. ودابا غنقطع البصله. الدجاج ها هو درتو يقطع، غسلتو من الحامض وداكشي درتو يقطع. داد الموس حافي مسكين. غندير هذا، غنقطع البصله ماشي طويله، نقطعها مشلضه هكا. هذا سميتو الدجاج سريع يعني، ماشي هذاك اللي كيترقد ويبات مرقد بحال داكشي كتعرفوا واش نهار حتى هو نديرو معاكم ان شاء الله تشوفوا الطريقه ديالي كي دايره. المهم الناس كلها كتعرفوا تقريبا، ولكن كل واحد وطريقته. انا بغيت نشارك معكم الطريقه ديالي وحتى الماكله كل واحد وطريقته، رغم انه كيطيبوا نفس الماكله نفس اي حاجه، ولكن سبحان الله كل واحد والطريقه ديالو. نديرها في كوكوط هكا وصافي. كنبقى على هاد الشكل، كنبقى بحال هكا حتى كنكمل. نقرب لكم دابا شويه تشوفوا كيفاش رقيقه، ماشي مربعه، المهم مغليظه مرقيقه، حيت هذيك اللي كتكون مشلضه باليدين اللي كندير لها بحال هكا، هذيك كتكون رقيقه بحال هكا. نوريكم دابا على هذا الشكل هذا هكا. شفتوا هادو هاي حيت مازال لاصقين مع بعضياتهم وصافي. هذه البصله الاخرى هاهي باش ما يسحبكمش فت شي بارتيه ولا ضيعت شي حاجه هكا وصافي. دابا غادي ندوزو للعطريه. المهم الدجاج ها هو الدجاج كما كتشوفوا غسلته مزيان، ما بقات هانتوما فيه حتى شي حاجه نتوما. دابا غادي ندوز للعطريه. خصني نقي الثومه حتى هي، عندي 9 ديال الدروس ديال الثومه كبارين، شفتوا غنقيهم باش غادي نديرهم نصايب بهم لاصوص. ودابا غادي الثومه غنديرها هنا، نقلب هذه الثومه كبيره غنديرها هنا هكا. كما كتشوفوا الثومه هي احسن حاجه ديروها للدجاج، هي الثومه بحال هكا. نجيب واحد الموس بحال هكا. هذاك الشيء عاوتاني نعاودو نضيعوش هاد الثومه مزيانه بزاف مع الدجاج، بقاو دائما ديروها. المهم غندير شويه ديال الملح بحال هكا. نبدا نجبد الابزار هلا كنزيد لكم تشوفوا راس معلقه بحال هكا، ونجبد شنو اخر سكينجبير معلقه كبيره صغيره هي عامره، شفتوا معلقه صغيره
وعاد كتزيدوا عاوتاني كتزيدوا باش كتكملوا ديك معلقه كبيره. خرقوم كذلك معلقه كبيره معلقه صغيره عامره. شوها غنزيد واحد شويه. وشنو اخر؟ صافي دابا غنجبد واحد شويه ديال السمن حتى هو. السمن غنديرش بزاف حيت ماشي كلشي كيبغي ندير هاد شويه بعدا اللي محلول ندير. كنت دايره في الكونجيلاتور كيجي لذيذ مع السمن مع الدجاج. قلت لكم مع السمن بحال هكا. شو معلقه صغيره حتى هو. وغنزيد قبيله وانا طافيه الضو ديال البورطابل انا كنقول ما عندي هادشي. هذا الزعفران شعره الحر حتى هو غندير منه واحد شويه. حقيقه بلا ما نديرو فوق العافيه كيتحرق. هو غيطلق البنه ديالو يطلقها. درت واحد 4 ديال الشعرات وقيله. غنزيد واحد شويه بحال هكا. وغندير واحد شويه في الكوكوط مع البصله بحال هكا. صافي. وغادي ندير زيت بلديه فوق هادشي كله. هانتوما خاصني اولا ندير هاد الطنجره نشعل عليها وندير شويه ديال الزيت باش تبدا تقلى البصله. منديروش بزاف. وهادي غنشد واحد هادي النيت غادي نديرها مزيان غنخلطها مزيان بحال هكا. اول مره شحال هادي قلت لكم اول مره شحال هادي ما صورت شي حاجه بالنهار شي طاجين بالنهار بحال هكا. حتى كينجانس داكشي كيتخلط داك السمن مزيان. وعاد غنديرو فيه هذا دغيا ديال كيما قلت لكم ديال لي فخيت وداكشي. اما هذاك ديال اللي كيكون مقلي وداكشي مزيان والدجاج محمر. شو داك الشعر ديال الدجاج كنحملوش. قلت لكم نزيد لكم. شوفوا هنايا قلت لكم هذاك عاوتاني كيبات مرقد كيبات بحال هكا. اما هذا غادي نطيبو دابا في ساعته. يعني شوفي الا كان شي شعره عرفتي دوك الشعرات اللي كيكونوا في الدجاج الدجاج البلدي هذا نصو بلدي نصو رومي هادو والله الا لا خاصهم لاستيغ هاد الدجاجات ماشي واش مرات كدير نتاف وكتبقى تحيدهم دوك الشعرات ديالهم ما يمكنش تخليهم هانتي هاهما هنا ما كانوش كيبانوا ليا قبلات فاش كنت كنغسل حيت ولكن دابا يلاه بانوا ليا مع الضو بانوا. شوفوا هانتو حاولوا تحيدوهم وصافي. وغنبقى هكا غادي نشرمل هادو مزيان ونرجع لكم. ودابا غنشرمل هادشي ندخلو شرموله هكا مزيان هكا. ماشي مشكل حيت غنديرهم دابا ديريكت في الكوكوط بحال هكا. يعني ماشي مشكل هاد سميتها هادي يا وليدي كتمشي ليا من بالي. قلت لك صغيره على الدجاج صغيره على الدجاج ماشي مشكل. اصلا غنديرهم ديريكت في هادي ما نخليهمش رقاد ما عنديش الوقت.
باش نخليهم يرقادو، حيت هادي قريبه جوج ديال النهار وانا مازال ما درتهمش يطيبو. يلا داكشي علاش. ايوا هادشي غادي ناخد هادوك لاستيكات اللي قلت لكم، غادي نربطهم بهم، غسلتهم بالحامض والملح حتى هما مزيان. شوف انا كندير هذا هو كيطير ليا، هذا حقيقه مزيان كيشد الدجاجه مزيان هكا. وغنديرها ديريكت طيب هكا، ونجي حتى الاخرى حتى هي غادي نشرملها مزيان. غنحاول نخلي هذاك سميت الثومه وداكشي ضعف هكا في الجنيبات باش كتبنن هكا. نشرملها حتى هي نحطها بحال هكا. شنو ما سمعلي على الزلافه جايبه صغيره ولا واضح عليا ندير شي وحده كبيره. ونجيب هادي وصافي كنستمر على هاد الطريقه. شوفي كرجع ليا الدجاجه، كرجعت ليا الشي ديال العطريه غامر وصافي. وغنديرها حتى هي في الكوكوط. هاد لاصوص غندير لها هكا وغنزيدها هنا فوق منهم هكا. غنغسل يدي ونرجع لكم. هذا هنا رجعت، ها هما الدجاجات كما شفتوا كيتقلاو. غنخليهم يتقلاو وغنسد عليهم شويه يتقلاو مزيان مع البصله، وعاد غندير فوق منهم الربيع. ودابا غادي ندير شويه ديال القزبر شويه ديال المدنوس. هذا مازال ما مصايبش بحال هكا. ناخذ شويه شويه مدنوس شويه قزبر بحال هكا، شويه ماشي بزاف، ربيطه باش كتبنى نتايا. غادي نستعمل هذا الخيط ديال القزبر والمعدنوس باش كيربطوا به. هو صحي في الحقيقه. غناخذ بزاف شويه، غنغسلو وعاد نديرو. مفيش التراب قاطع نقي صافي. نديرو هكا وغادي نحزمو بحال هكا. نحزمو قلت لكم نحزمو حزمو باش يشطح. ندير له هكا بحال هكا وغنلوحو فوق الدجاج بهاد الطريقه ربطه. غنلوحو هكا من فوق وتكون تشوفوا الدجاج الشعر ديال المعدنوس ديال هذاك الخيط. نشوفوا نوريكم الدجاجه. ها هي شفتوا دابا راه كيتقلاو. غادي نقلبهم دابا شويه غنقلبهم. انا عاوتاني قلبتهم شفتوا قلبتهم على الصدر ديالهم ويبداو يطيبوا. الماء في الحقيقه ما نديرش بزاف د الماء، غير شويه حيت اصلا هو البصله طلقات الماء. غنزيد شويه بحال هكا وصافي. وغنسد عليهم يبقاو يطيبوا حتى يطيبوا وصافي. دابا غادي ندوز نقطع البطاطا وداكشي. المهم هنايا درت واحد 9 ديال البطاطات، غسلتهم غنقيهم باش نقطعهم نديرهم فريت. الدراري عارفين الدراري عزيز عليهم الفريت.
حتى الكبار زعما ماشي الكبار، ماشي غير الصغار، الكبار والصغار. وصافي غنبقى هكا غنقطعهم. مبروك، كملت البطاطا دابا غنقطعها. الله الله، نبغي البطاطات كبارات مع راساتهم. ندير لهم بحال هكا بعدا عاد ديك الساعات نقدر نجيبها بعدايا نقطعهم. المهم البطاطات هادو كبار. دابا البطاطا ديال هاد الوقت ماشي بطاطا في الحقيقه، حيت واخا كتقليها بحال كتحرق. البطاطا هي ديال الصيف، من غير الصيف غادي تصلحي لا بيغي، تصلحي كراتان، تصلح بحال هكا. اما زعما القليان هي اللي تشهاها وصافي. في لي ريستورون داكشي كيديروا سميتهم سناكات وداكشي، كيديروا البطاطا ديال واحد البطاطا اللي كتكون لاويه. عرفتوها هذيك اللي كتكون لاويه ونبته؟ هذيك هي اللي كياخذوا باش كيصايبوا البطاطا. هذيك هي اللي كتصدق فيها، حيت كتكون النشا ديالها ما بقاتش بزاف. ودابا بحال هاد البطاطا هذه كتكون عامره بالنشا، عامره بالماء. داكشي علاش في البرد كتكون مزياناش، عامره بالماء كتر. في الصيف بحال اللي كتعرض للشمس كثيره، بحال اللي كتفقد داك النشا ديالها وداك الماء ديالها. هذاك الشيء علاش في البرد وهادو كيما قلت لك كيستعملوا ديك البطاطا خاصه، حيت حنايا ما كنستعملوهاش. كي كنشوفوها عند الخضار ولا في السوق ما كتعجبناش. مي هذيك هي اللي كتصدق فيها لي فخيت. هي بدات تباع غاليه عاد من فوق، كتباع اكثر من هذه. كتكون ملاويه وفيها داك سميتهم لي طواليت، داك كيمشيو ليه عليهم سميتهم النبته. ديك النبته البطاطا اللي كتنبت هي اللي كيستعملوها الريستورون سناكات وهي اللي كتستعمل كتر. دابا غنكمل التقطاع ونمشي نشوف الدجاج واش تحرك ولا دوقات له شي حاجه. المهم البطاطا قطعتها، دابا غادي يبقى الدجاج كيطيب. ومن غيطيب غنقلي البطاطا. وهانتوما معايا تشوفوا الشكل النهائي ديال الدجاج. البطاطا نخليها هنا واحد شويه حتى تحيد من هذاك الماء اللي كيكون فيها، ونقليها. ايوا بقاو معايا تشوفوا الشكل النهائي ديال الدجاج. المهم ها هو الدجاج طاب مزيان، واخا العظيمات خارجين ماشي مشكل، حيت طاب مزيان. طيبتو هانتوما شفتو طايب مدغمر. هاد التغميره كما شفتو بحال هكا كتبقى التغميره واقفه. ما درتش الزيت بزاف، هذاك الشيء علاش ما كاينش الزيت بزاف، شويه. ودابا درت زيت يسخن باش غندير لي فريت. دابا غندير لي فريت ديالنا اللي طيبوا. داكو يديكم دائما حضيو مع يديكم. المهم هنا غندير نص بالنص حيت عندي بزاف. غندير شويه بشويه. شفتو ما كاين الزيت كافيه. صافي غنقادها نديرها تقلى. ومن تقلى غنوريكم الشكل النهائي ديال الطاجين ديالنا. كتشوفوا هكا جا الشكل النهائي ديالو. هانتوما الطاجين ديالنا جا زوين ولذيذ، والله يعطيني الصحه.
كنتمنى انه يكون عجبكم الطاجين، وكنتمنى انكم ديروا لي لايك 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 لايك، وتابوناو معايا، خليو لي كومونتير الا عجبكم الطاجين ولا عجبكم هادشي اللي كندير. وكنتمنى انه يكون عجبكم، والطاجين جا بنين بنين. المهم هاد الطاجين راكم عارفينه، المقومات ديالو ولا المقادير ديالو كيكونوا اصلا باينين، يعني دغيا دغيا سهل. ودابا نخليكم على خير، وباي باي عليكم، والى فيديو قادم. باي باي.